عزيزي المستمع الكريم، جئنا دعوة من الأخ العزيز محمود الزران، تحياتي واجمل تحياتي لعيون المايسترو الكبير عقيل الغالي، يا رب كل السعادة والخير لعيون محمود الغالي. أحلى واجمل تحية لعيون عشان الغضيب، أحلى واجمل تحية لعيون العازف الكبير حضور العياشي، أحلى واجمل تحية لعيون عشان المجمع، أحلى واجمل تحية لعيون أخوكم الفنان اياد الشعراوي، أن يقدم لكم هذا الحفل الكريم بمناسبة حفل الزفاف محمود الغالي، يا رب السعادة والخير العشان الطيبة. يعني ابو دموع، أهل الخير، يا رب كل السعادة والخير ابو دموع الطيبة. العراق لعيون أصحابي، لعيون أهل الكرم، لعيون يا رب كل الخير، لعيون شيوخنا، لعيون شبابنا، لعيون صغارنا، لعيون كل الحضور. أحلى واجمل تحية لعيون الغالي نوفل العراقي، تحياتي لعيون عمور الحليم، تحياتي واجمل تحيات لعيون ابو ناجي هو بغيابه، لعيون زياد جاسم اخو العريس، لعيون خوال العريس، لعيون عمام العريس، لعيون عشيرة العريس حبيبي الغالي قبل. دورت كل الوفا ما لقيت مثل عراقنا، دورت كل الوكي ما لقيت مثل عراقنا، أهل الشجاعة وكرم والصيت هو لعراقنا، فاتت علينا الشمس والغرب هو رجاله، يا نذل كلش تبي والجاي العراقي، يا ولد تره ما بيك رحم والكلش جادي، يا ولد ادعي من الله ترى وكتاب لكتابي، أمة محمد تنادي الشوق العراقي، أمة محمد تنادي الشوق.